Dr. Bates, please call 74286. هاي جايز، أنا اسمي لين ومعي مرض مزمن، واليوم حابة إني أحكي باسمي وباسم كل شخص مريض عم يمر بحالة مثل حالتي أو بتشبهها أو أي حالة مرضية يمكن ما تكون باينة للعلن، وهذا يسمى مرض مزمن. اليوم حابة إني أرفع الوعي عند العالم ليقدروا يعرفوا هالمريض بشو عم يمر وشو الشغلات اللي بيمرق فيها بشكل يومي. بركي بقدر أرفع الوعي عند العالم ليقدروا يتعاملوا مع هذا المريض بشكل أفضل. اليوم شايفيني بالمستشفى وباين علي المرض، وإذا بترجعوا للفيديوز تبعي لورا رح تشوفوني إنسان طبيعي وعم يعيش حياته، وهذا تماما هو اختصار لحياتنا. يوم منكون هيك ويوم منكون هيك. إذا حبيتوا تحضروا الفلوج كلياته خليكن معي. Hi guys and welcome back to Lean Vlogs. مثل ما لكم شايفين أنا بالمستشفى ووضعي ماله كتير منيح اليوم. أنا ما كنت غايبة عنكم بإرادتي، أنا اضطريت إني فوت على المستشفى. برأت بوعكة صحية كانت صعبة كتير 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 هالمرة. صار لي تقريبا لليوم 3 أسابيع بالمستشفى، وعم حاول جهدي إني صارع لحياتي. يلي بيعرف الفيديوز اللي نزلتهم من قبل، في فيديو اسمه درو ماي لايف حكيت فيه عن موضوعي الصحي. اللي بيحب انه يحضروا رح ارجع احط لكم اللينك هون، واذا لا هلا رح اعطيكم اختصار بس صغير. انا مريضة كلاوي زارعة كلوة، وبيمر علي ايام بكون نشيطة ومنيحة وما في علي اي مشاكل صحية، بس بنفس الوقت بضطر دائما اني اروح على المستشفى وتابع اموري وتابع وضعي الصحي لحتى دائما اكون على الطريق الصح. مثل ما في كتير منكم بيعرف أو في منكم يمكن ما بيعرف، نحن في عنا أدوية دائمة لازم تتاخد. مشان هيك لازم يكون في متابعة دائمة للمستشفى ومع الدكاترة بشكل دائم لحتى ضل محافظة على صحتي. بس مغزى فيديو اليوم بكل صراحة هو بس إني أنا حاول كل جهدي إني أقدر أرفع الوعي عند العالم ليقدروا يتعاملوا مو بس معي، مع كتير من الأشخاص يلي يمكن ما يبين عليها المرض. خليني بداية لكم شو هو المرض المزمن. المرض المزمن هو المرض طويل الأمد يلي ما له علاج سريع، مما يعني إنه هذا المرض ممكن يرافق المريض لمدة حياته للأبد. مشان هيك المريض لازم يتأقلم مع مرضه ويقدر يتفهمه ويفهم جسمه ويفهم علاجه ويفهم كل شي عم يصير حواليه ليقدر يتأقلم مع مرضه ويكمل حياته بشكل طبيعي. ولكن يلي أنا بحسه من بين كل الأمراض، وألف الحمد وشكر على كل صحة بكل حال وبكل وضع، يعني بغض النظر أنا برأيي ما في مريض ممكن إلا ما يشكر ربه، لأنه ما في مريض إلا ما حيكون أحسن من مريض تاني. فالواحد دائما يطلع على العالم اللي حواليه ويشكر ربه إنه يمكن الله أخذ منه هالقد بس لسه عنده هالقد. المرض المزمن مرض بعذب. المرض المزمن ما بيبين دائما للعالم، ومشان هيك العالم ممكن كتير ما تفهم. أنا بنظري المرض المزمن هو عبارة عن نعمة ونقمة بنفس الوقت. نعمة لأنه ما بيبين دائما على المريض. المريض مرات ممكن يكمل حياته بشكل طبيعي، ممكن يكون شكله ما يبين عليه المرض، يمارس حياته، يمارس شغله، يمارس عمله، يمارس هواياته بدون ما يبين عليه المرض نهائيا. بس بنفس الوقت هو بيكون إنسان بحاجة لرعاية صحية. فمرات لما بيطلب الرعاية الصحية حدا بيقول له بس أنت مريض مو باين عليك المرض، أو عن جدك تاخد إجازة صحية ولا عم تسلبها علينا، أو عن جد دايخ، عن جد مالك قادر تمشي، يعني ما بحس إنك مريض، يعني ما شاء الله شكلك منيح. فهذا الشيء ممكن يسبب مثل أزمة عند الشخص، إنه يعني نحن فعلا ما بدنا نبين إنه نحن مرضانين، بس بنفس الوقت بنتمنى إنه نتاخد بكل جدية لما نحن
نشتكي من المرض، لأنه العالم اللي مثلنا صدقوني ما كتير بتشتكي، وصدقوني بتكون عم تصارع بكل جوارحها وبكل مشاعرها لحتى تعيش الحياة الطبيعية. بس إذا قالت إن هي دايخة يعني هي دايخة، وإذا قالت إن هي بحاجة لمستشفى فهي فعلا بتكون بحاجة لمستشفى. فنحن هون بنتمنى إنه العالم تقدر تفهم الإنسان اللي معه مرض مزمن مو كل شي بيقدر ياكله، مو كل شي بيقدر يعمله. في كتير ناس ممكن تطلع بالسبوي، أنا بالنسبة إلي دائما باخد مثبطات مناعة، بالنسبة إلي طلعت السبوي بتشكل لي خطر أكثر من أي حدا تاني، علما شكلي طبيعي. فأنا بتمنى إنه إذا نحن بنعرف إنه إذا في حوالينا حدا معاه مرض نحاول نكون حساسين شوي للطريقة اللي بنتعامل معاه فيها، لأنه بس يكون حاسس حاله منيح صدقوني رح يبين عليه رح يحب الحياة ورح يطلع ورح يعمل أي شيء بيقدر يعمله لحتى يكون طبيعي ويكون باين إنه هو ماله مريض. بس لما بيشتكي المرض صدقوه حتى لو ما كان باين عليه المرض. نحن يلي معنا أمراض مزمنة حياتنا بتكون عبارة عن رولر كوسترز، يعني عن طلعات وعن نزلات. نحن اللي بيكون معانا هيك أمراض نتعلم غصب عنا إنه نكون قوايا مو بس لحالنا، ونتعلم إنه نعطي القوة لغيرنا، لأنه هيك منقوى وهيك نحن قوينا من وراء أشخاص تانيين تعرفنا عليهم بالمستشفيات وهن اللي قوونا. وهذا هو سبب إني أنا عم بعمل هذا الفيديو لأي حدا مثلي يشوفني ليتني أنا وين. وصل لي تقريبا 3 أسابيع قاعدة بالمستشفى، بس بنفس الوقت همي الوحيد وبدون أي مبالغة إني بس أنشر القوة. لأنه صدقوني يا جماعة يلي بيكون رب العالمين آخذ منه شغلة صغيرة بالمقابل رح يكون عاطيه أضعافها كتير. حسيت حالي عطيتكم فكرة عن المريض وعن الشغلات اللي بيمرق فيها، وحسيت حالي كمان عطيتكم فكرة عن الطريقة اللي ممكن تتعاملوا فيها مع المريض. وهلأ رح أحكي لكم كيف نهاري عم بيكون بالمستشفى. اليوم ألف الحمد لله حاسة حالي أحسن شوي. حسيت حالي إنه بدي أقوم وأطلع وأحكي وصور هذا الفيديو لو كنت بهذا المنظر، ولو كنت مالي كتير قدرانة إني صوره، بس حبيت إني صوره لحتى أكون تماما مثل ما أنا، مثل ما وعدتكم. ما بدي شفر، ما بدي فرجيكم حياتي مصطنعة، بدي فرجيكم حياتي تماما مثل ما هي. هذا يوم من أيامي وهي الفلوج تبعي وهي أنا. أول ما فتت على المستشفى قعدت تقريبا 2 يوم كاملين بالER، وكان صعب كتير إني أطلع لفوق، وصار في عندي تحاليل كتير، وكنت عمر بوعكات صحية كتير كبيرة وما كنت بحثت عليهم نهائيا. طبعا كنت لحالي، كان ممنوع أي حدا يكون معي. ومع الأيام بلشت أعمل صوري وأعمل تحاليلي، وكنا خايفين كتير من فشل كلوي، ولساتنا عم نشتغل على هذا الموضوع لحتى نحاول إنه نحمي الكلوة ونحمي كل شي عم يصير معي. وألف الحمد لله في طاقم طبي كتير كبير عم يشتغل معي وعم يساعدني، وبنفس الوقت أنا عم حاول إني ما أستسلم نهائيا وساعدهم بكل شي بقدر إني أنا أعمله. هن عندهم يمكن الخبرة الطبية، عندهم الأجهزة، عندهم الأدوية، بس أنا عندي الإيمان وعندي الإصرار وعندي الحب للحياة، وبدي أطلع وبدي أكمل. فاليوم مثل ما قلت لكم رح تشوفوني مثل ما لكم شايفيني بالمستشفى، بس بكرة بإذن الله رح تلاقوني عم بتمشى، رح تلاقوني عم باكل، رح تلاقوني عم بشرب، رح تلاقوني عم بعمل هواياتي، رح تلاقوني على البحر، رح تلاقوني مع رفقاتي، لأنه بدي أعيش وبدي أشتغل وبدي أكمل وبدي ضل مكمل، وما رح أستسلم للمرض لأنه بعرف إنه هلأ لسه مو وقتي. الحمد لله بعد ما تحسنت صار نهاري يركض أكتر شوي. أول شي ما كنت عم بقدر نام، هلأ زبطولي نومي أكتر شوي. في الصبح باخذ فطوري،
بستنى جولة الأطباء كلياتها. في عندي جولات وجولات من الأطباء القائمين على الكلاوي، للأطباء القائمين على الدم، للأطباء القائمين على القلب، طواخم كتير من الأطباء كلياتها بتفوت لعندي تطمن علي، تعطيني أبديت عن تحاليلي كلياتها. وهلأ أنا ناطرة تحليل كتير مهم بمسيرتي الطبية. ادعولي، بتمنى انكم تدعولي كتير، بتمنى انه تدعوا لكل مريض كمان، مو بس إلي. ولما تشوفوا اي حدا عم يوقع او عم يفقد ايمانه او عم يفقد ثقته بصحته، ترجعوه. انا مالي حابة كتير طول بهذا الفيديو، بس حبيت اني اطلع وسلم عليكم واقولكم انه انا ابدا مالي نسيان اليوتيوب شانل، ولا لي نسيان التزامي معاكم، ولا لي نسيان اي وعد انا وعدتكم اياه، واهمهم اني اكون حقيقيه وفرجيكم حياتي تماما مثل ما هي. بنهايه الفيديو حابه فرجيكم كم شخص تعرفت عليهم بالمستشفى، وكانوا هن من الاشخاص اللي عم يعطوني قوه وعم يعطوني دعم وعم يعطوني ثقه. وهذا الشيء بخليني اني حب اعمل هذا الفيديو اكثر لكل مريض ولكل حدا محتاج يسمع اي كلمه تقويه. انا بحبكم كثير، ادعولي، وبدعي لكل حدا محتاج اي دعوه، وبحبكم قد الدنيا كلياتها. وباذن الله الفيديو الجديد رح يكون برا المستشفى. ضلوا بخير. Guys, I want to introduce you to Elizabeth, a friend who has made my stay in the hospital very easy because she's full of positivity. Look at her. Hello! Hi! I love her. Whenever she comes into my room, no matter how much in pain I am, she always makes me happy. Thank you so much, Elizabeth. And you made me happy too to see you smiling. Guys, this morning I met Elena, Yes. a beautiful soul who would teach you how to love yourself and bring your inner beauty. Look at her, look at the glitter, look at the pink. She does not only focus on the beauty from the outside, but let her tell you what she does. At the end of the day, beautiful people, it is all about love, joy, and peace. I work here in the hospital, and I'm just gonna simply say that love, peace, and joy. Like, it starts from within, and beauty is inside, and it pours out.